علاج طبيعي يوقف السعال بسرعة ويعالج التهاب البلعوم ونزلات البرد. هذا ما نسميه مضاد حيوي طبيعي. هذا العلاج موجود في بيتك دون زيارة أي طبيب قبل أن نبدأ وصفتنا. احفظ الفيديو لأنك ستحتاجه يوما ما، خاصة أن فصل الشتاء قادم. سنحتاج أولا إلى بصلة كبيرة. البصل غني بالمواد المغذية ويحتوي على مضادات الأكسدة، وله خصائص مضادة للبكتيريا ومضاد للالتهابات. احفر البصل هكذا. نحتاج الآن إلى ثوم يساعد فص من الثوم على تقوية جهاز المناعة وخفض ضغط الدم المرتفع والكوليسترول، وله خصائص مضاد حيوي ويزيل سموم الجسم. قطعة من الزنجبيل. يحسن الزنجبيل السعال بخصائصه المضادة للأكسدة والمضادة للالتهابات، ويحارب الالتهابات ويخفف نزلات البرد والصداع. قم بهرس جميع المكونات جيداً ووضعها في جوف البصلة، ثم أضف فوقها العسل الحر وقم بخلط المكونات جيداً. يحتوي العسل على خصائص مضادة للأكسدة ومضادة للبكتيريا ومضادة للميكروبات التي تحارب الفيروس وتعالج نزلات البرد وأعراضه الأساسية. ضع غطاء البصل مرة أخرى وضعه في الثلاجة طوال الليل، وبعد ليلة واحدة ستجد أن البصل قام بإفراز عصيره وامتزج به العسل جيداً. تناول ملعقتين صغيرتين يومياً قبل الأكل لمدة 4 إلى 5 أيام. بعد أن تجرب هذه الوصفة لن تحتاج إلى دواء أو طبيب مرة أخرى. إذا أعجبك الفيديو يمكنك دعمي بالإعجاب والتعليق بتقييم الوصفة من 1 إلى 10، ولا تنسوا متابعتنا للمزيد من الوصفات الطبيعية الفعالة.